بتاعنا زي ما انت شايف كده حجر وطين ومتعرش ببوص ذره وبرد ونظر عليه بتنزل علينا، وعيال صغير 6 عيال بيبردوا، ومش لاقيين اي شغل خالص في اي حاجه يعني. ما فيش حمام، 6 عيال وعلى الله كلنا. يكفيكم شر الوحش. بقول لك يا ام، يا ابوي انت عندك هنا حمام ولا ما عندكش حمام؟ والله انا ولا يعني ما فيش حمام خالص؟ ولا حمام ولا ميه ولا نور، والنور بحط قاص صرر يا اولاد. يعني انت ايه اللي محتاجاه؟ عايز عدد الميه؟ يا ابوي وعايز عدد كهرباء؟ والله ما بشيل شويه الميه في الجردل ده، الله غص. يعني لو جبنا لك عداد ميه تبقى مبسوطه؟ بس. طب لو عرشنا لك البيت بالخشب عشان الميه؟ زي كتر خيرهم يا ابوي. احنا هنعمل لك هنا حمام في البيت، ايه رايك؟ ان شاء الله يكفيكم شر المرض. هنبني لك الحمام ونعمله ان شاء الله يكفيكم شر المرض وشر اللي ما تقدروا شر. والله والله اني ببيت عتمه بجزء صرر ما بيرضى ينور. ببيت عتمه ما بيقرش الشريط. ببيت عتمه كان هياكلني الحنش. ايه اللي زي العتل ده؟ حنش انا دخلت كده طوح على شويه التقليه هنا. ده بيجي هنا من الاشياء، بيجي من هباب البص ده، لان بنى ودخل نور وعملوا بالاسمنت، وانا يا كبدي على عيني بوس. اللي الحنش اللي يجري يعشش هنا، لا يمحشش ويعشش. ان شاء الله يوم احنا ان شاء الله الجمعيه مع نادي روتر ان شاء الله يعمل لك يكفيك البيت شر المرض. ان شاء الله يحميكي من كل الكلام ده. يكفيك شر المرض انت وهم. كل بيتنا هو كله قريد، وزي ما انت شايف نزلت مطر بتنزل علينا، نبقى نجري ونضحك. عندكم عدد ميه ولا لا؟ ولا عدد ميه ولا عدد كهرباء. بتملى ميه منين؟ بنملى من عند جيراننا. نملى من هنا، نحط الخرطوم ونملى من عند جيراننا. جايبين خرطوم. وعاوزه حمام، اهم شيء الحمام والمباني. انت عندك حمام ولا لا؟ لا ما عنديش حمام خالص؟ خالص، ده في الهود كده.
بتخليك تثبت فيها سنة سنة. فيها حاجة حلوة، حاجة حلوة. علشان لازم نكون مع بعض، عشان شايلانا نفس الأرض، عشان بكرة اللي مستني ومش عايز يفرق، علشان